وكاين un paramètre اخر هو الجمهور، الجمهور يكون معنا اللي غيكونوا غدا في ستاد. ملي كيديروا لي la pression، انا غندير لهم la pression. ولا جاو غدا غير باش يستناو la mi-temps باش ياكلوا les petits fours ويديروا les photos، ما عندنا ما نديروا بهم. هانتوما خصهم يعاونوا الدراري. وفحال اللي كنقول الدراري، ملي كيسمعوني الدراري في ال terrain، ça veut dire ما كاينش l'ambiance. انا ملي كنت في، غنهضر l'expérience personnelle ديالي في الوداد، ملي كنت في الوداد الدراري ما كيسمعونيش في ال terrain les instructions، كنا كنتسناو غير la mi-temps. كان des matchs مع l'équipe nationale، les derniers matchs كانوا كيسمعوني. Donc غدا الخدمه ديالكم هي ما يسمعونيش الدراري. ولا تجمعنا كاملين نقدروا نديروها، وغنديروها ان شاء الله بهذا الشيء كلشي. Mais la pression, elle est positive، وانا كنهزها positive. ولا قلتي لاي مغربي الحلم ديالو هو يدرب المنتخب، ولا قلتي له الحلم الثاني، غيقول لك الحلم ديالي هي نتريني المنتخب في كاس افريقيا في الدار، parce que ça fait depuis 88 on l'a pas organisée. حتى لي الله donc ولا حتى لك علاش قادر عليها، وغنقدروا عليها ان شاء الله، وحتى اللاعبين قادرين عليها، champion du.